السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أبو عمر من موقع جوالك حياتك. اسمحوا لي النهاردة أقدم لكم فيديو لفتح صندوق بطارية أنكر لهاتف جالاكسي S3. البطارية اللي هي كبيرة السعة. محتوى الصندوق بسيط، يحتوي على البطارية وغلاف يتحمل حجم البطارية الكبير. طبعا احنا عملنا فتح صندوق قبل كده لأكتر من منتج. أنكر بتبيع بطاريات وباور بانك وماوس وكيبورد وايرلس، ومجموعة من البضائع الأخرى اللي هي بتعلن عنها في باطن الصندوق. احنا النهاردة اخترنا منتج من المنتجات ديت علشان نوريكم الجودة بتاعة أنكر للناس اللي حابة تطلبها إن شاء الله. ده فتح صندوق زي ما قلت لكم البطارية الخاصة بهاتف سامسونج جالاكسي S3. طبعا اللي بيستخدموا الهواتف الذكية بيعانوا من فقدان سريع في الطاقة، ولذلك في حل من اتنين: اما عن طريق البطارية ديت واما عن طريق الباور بانك. في ناس ما بتفضلش ان هي تشيل باور بانك منفصل علشان تشحن بيه بطاريتها، وبتفضل ان هي تشيل تليفون واحد بدون يعني اضافات، ولكن ده ممكن يكون جيد وممكن يكون سيء. هقول لكم ليه. اولا، محتوى الصندوق زي ما انتم شايفين نفس الفلاير الخاص بأنكر. إذا كنت سعيد فيسعدنا إن أنت تبعت لنا، وإذا كنت غير سعيد بالمنتجات بتاعتنا برضو يسعدنا إن احنا نتلقى أي شكوى منك. ده بنلاقيه في كل العلب بتاعة أنكر. وده الكتيب بتاع الاستخدام، احنا مش محتاجينه. وديت البطارية، شايفين سمك البطارية قد ايه؟ طبعا هي البطارية السعة بتاعتها 4400 ملي امبير، سعة كبيرة للتليفون. وطبعا لان حجمها اضخم بكتير من حجم البطارية العادية، علشان كده انكر بتوفر معاها غطاء سميك علشان يتم تركيب البطارية في التليفون، متوفر باللونين الازرق والابيض. طبعا انا مش عندي التليفون لان احد اصدقاء الجروب هو اللي كان طالب البطارية للموبايل بتاعه، ولكن حبيت ان انا استعرضها لسببين. السبب الاولاني علشان الناس تشوف الحجم بتاعها، لان احد المتابعين على الصفحة قال مفيش حاجة اسمها بطارية كبيرة، ولو كان فيه كانت الشركة الام كانت عملتها. سامسونج يهمها لما تيجي تعمل بطارية. ده ردي على الاخ الفاضل. سامسونج لما بتعمل بطارية ما بتعملش بطارية وتليفون بالشكل القبيح ده. يعني انا من وجهة نظري ان شكل الغلاف ده قبيح جدا، لانه يعني تخين. هيبقى التليفون حجمه كبير، هيبقى صعب وضعه في الجيب، وغالبا هيبقى صعب التحكم فيه، وماسكه في الايد هيبقى صعب شوية. فسامسونج بتعمل الحاجة الطبيعية البسيطة. البطارية بقى بتحاول انها تقويها بطبيعة الحال، ولكن ده مجال مفتوح بقى للشركات. انت حابب ان انت تشتري بطارية بسعة اكبر وما تهتمش بالمنظر، انت حر. حابب انك تشتري باور بانك خارجي تستخدمه مع التليفون بتاعك، برضو انت حر. على العموم ده استعراض لفتح صندوق البطارية الخاصة بأنكر. ودي اول بطارية نشتريها عن طريق الجروب بتاعنا J7 ستور. اللي حابب ان هو يشتري منتج من منتجات انكر اللي احنا عرضناها قبل كده او اللي هنعرضها بعد كده ان شاء الله، ينضم لجروب J7 ستور على الفيسبوك، اللي هنسيب الرابط بتاعه باسفل الفيديو ان شاء الله. بشكركم للمتابعة، ونلتقي في فيديوهات اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.